السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير حباباتي ومتابعين تاوعي كامل. ان شاء الله يلحق لكم هذا الفيديو وانتم بأتم الصحة والعافية يا ربي. كما تشوفوا اليوم باش نحكيو على الكريمة الكورية اللي راه دايرة حاله وضجه كبيرة في مواقع التواصل الاجتماعي وخاصة الفيسبوك، والطفله ولا اللي تشوف فيه سواء راجل ولا طفله ولا كما يقولك نساء ولا رجال، المهم عفوا تلقاه يهضر غير على هاد الكريمة الكورية. صراحة يا البنات انا قتلني الفضول، ماشي زعما راني رايحة زعما باش نخدم بها، لانه انا ما نرتاحش لهاد الكريمات وهاد الحوايج parce que وجهي ما نقدرش نلعب به لانه حساس. نستعمل فقط غسول ولا مقشر وهذا ما كان، يعني ما نقدرش نستعمل كريمات وبشرة نتاعي حساسة. المهم البنات قتلني الفضول وقلت خليني نروح نشوف هاد الكريمة الكورية. جبتها شريتها، صبت في الفيسبوك يبيعوا فيها ب270,000، كاين اللي يبيع فيها كل واحد الاسعار، واحد 200 واحد. انا صراحة يا البنات حوست لانه قال لك كاين ال d'origine وكاين اللي مقلده. انا جبت ال d'origine يا البنات وقلت خليني نجرب، وعلاش لا. لا ننصحكم نصيحة لوجه الله، هاد الكريمة صراحة بالنسبة لي انا ما عجبتنيش، ولاني سيتها اولا ما سيتهاش في وجهي، سيتها في يدي، حطيتها في ذراعي، خليت واحد النهار يومين. صدقوني يا البنات هذيك البلاصة غير خلت لي traces ودارت لي الحب الرش احمر احمر، كيما نقول لك كل دقيقة وهي تاكلني. غسلت درت وهي مازالت مريضه تقريبا شهر، وهي ذاك المكان تاع يدي وهو مريض وانا نحك وهي دارت لي ال traces والاحمرار. ننصحكم يا البنات نصيحة لوجه الله، حتى اللي تشريها ولا تخسر دراهمها ماذا بها تسيها قبل في يديها، ومن بعد تشوف على وجهها. إلا خرجت على يديها يسمى راهي راح تخرج حتى على وجهك، ما خرجتش راهي اكيد مش راح تخرج حتى على وجهك. بالكم هذا ما نقولكم، بالكم على رواحكم. ننصحكم، انا ما عجبتنيش، خسرت غير دراهمي صراحة. وراح تشوفوها من الداخل كيفاش. هذه d'origine يعني الاصلية، شوفوا من اللون نتاعها تلقاوه كيما هكا. كاين قالك اللي خرجت عليهم وكاين اللي قالك راح كل واحد وراح يداوي في روحه، parce que directement راح دارها في وجهه. هذه اكبر غلطه. وننصحكم انكم حد ما تشروها يعني وتجيبوها، ماذا بكم تجربوا وتستو في يدكم قبل، في مكان في الجسم، ماشي زعما غير في يدك. المهم جربيها اولا قبل وجهك، يعني ما تحطيش direct في وجهك. هذا مكان كما تشوفوا يا البنات. هذه هي كريمة كوريه اللي دايرة حاله ودايره ضجه صراحة. انا راهي الذكه كيما راه كي شريتها كيما خليتها، ما نكذبش عليكم، انا كي تستيتها في يدي وشفت يدي مرضت ودرت هذاك الاحمرار وال traces وكلش شيء، اكيد حتى وجهي راح تضرو. انا ما نسيبورتيهاش هاد الكريمة، ونقول لكم بالكم منها. ونصيحتي لكم الى بالك حبيتوا تجربوها جربوا في يديكم وبعداتيك جربي في وجهك. هذه هي البنات، نقول لكم وصلت نهاية الفيديو. ما تنسوش like واشتراك وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. وهذه هي نصيحتي لكم، جربوها قبل في يديكم ولا في مكان هكا، ومن بعد يتيك جربيها في وجهك، بالك على وجهك. هذا واش نقول لكم، ونقول لك bye bye بسلامه.